السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم ميس ولاء، مدرسة إنجليزي إن شاء الله. أول فيديو هنزله لأن أنا الصراحة جاتلي كام رسايل على الخاص، أسئلة كتير، وأنا ما عنديش وقت إن أنا أجاوب على الأمهات. فأول سؤال اتسألته: يا ميس أنا المفروض ابني يبقى طالع من الحضانة متعلم إيه؟ أول حاجة المفروض ابنك يكون طالع من الحضانة يتعلمها اللي درس، عارف الليترز، عارف شكلها، عارف الحرف كابيتال وسمول، وعارف their sounds، وعارف الأصوات بتاعتها. حاجتين دول لازم يعرفهم ضروري. مش ما ينفعش ان انا اعرفه الكابيتال الاول واخلصهم وبعد كده السمول، لا غلط جدا. اعرفوا letters and their sounds، ويعرف الليترز الحرف وصوته. خلاص عرفنا الطفل يعرف letters and their sounds، نعرف شكل الحرف والاتجاه بتاعه direction of sound. For example A down up down، A small نفس الشكل. ما ينفعش نكتب ال A، بشوف أطفال كتير كاتبينها لي كده، لأ غلط. ال A بنبدأ from left، نبدأ down up down. تمام، دي أول حاجة. خلصنا letters and their sounds، ننقل number 2. number 2 أعرفوا ال vowels. طبعا في سن الحضانة صعبة هتقولهم ال vowels، فاحنا بنعرفها للأطفال الحروف الشقية. بنسميها ايه؟ الحروف الشقية. نقول للأطفال الحروف الشقية يا ترى ايه هي؟ ال A وال E وال I وال O وال U، دي اسمها ايه؟ الحروف الشقية. ال A وال E وال I وال O وال U، المدرسين ان احنا عارفين احنا بنعملها ازاي. O A E I U. تمام، خلاص عرفنا الحروف الشاية وتديها له في كل حصة مع الليترز اللي بياخدها. نمبر 3 يكون عارفها blending sounds. blending sounds إننا هعلمه إزاي يدمج الأصوات. يعني عندنا ولنفرض sound of letter B، ب ب ب. sound of letter A، أ أ. يبقى حطينا الحرفين جنب بعض وعملنا لهم نعملهم blending ازاي؟ ب ب، وهكذا. ولنفرض كمان sound of letter C، ك ك. sound of letter A، أ أ، ك ك ك. كده عملنا blending الأصوات. طيب number 4 نعرفه short vowels. short vowels